بسم الله والصلاة والسلام على رسولنا الكريم. السلام عليكم، ان شاء الله يا ربي تكونوا كامل بخير. كما راكم تشوفوا جيتكم فيديو جديد. الفيديو تاع اليوم راهو كان اخر يوم ليا قبل ما نستقبل سي انيس. حبيت نقاسمكم هاد la journée من كلش، تشوفوا la chambre تاع l'hôpital، تشوفوا التحضيرات تاعي تاع الدار، واش كان، واش وجدت الماكلة للولاد الفريد، bien sûr كان رمضان. المهم مانيش حنطول عليكم وندخلوا في الفيديو. كيما راكم تشوفوا la journée هذه، نوض صباح وجدت الفاليزه تاعي اللي فيها حوايجي وحوايج يانيس، درت في الدار، والعشيه كي جا فريد من الخدمة مشيت انا والينا، كاين واحد الحوايج حبتهم الينا. شتو هذو اليوم هذا يا البنات درت كل ما واش بغا ولادي، ما بغيتش نبكيهم، ما بغيتش نقلقهم صراحة. يعني كانت واحد la journée بزاف واعرة، بالاخص يا البنات اللي كاينين في الغربة رايحين يحسوا واش راني حاسه. تقولي راح تدخلي ال bloc، ما نعرفش راح يكون، لمن تخلي ولادك، يعني ماهيش حاجة سهلة، صدقوني والله ماهيش حاجة، surtout كي ما يكونوش الاهل قدامك، surtout الينا كانت بزاف بزاف قريبه ليا. شوفوا يا البنات واش قالت الينا. Aujourd'hui c'est le dernier jour où maman va rester avec moi avant son accouchement malheureusement. Du coup aujourd'hui on est parti faire quelques courses et acheter quelques trucs. ايه يا الينا، شتو البنات، كانت قريبه بزاف، كانت قريبه بزاف مني الينا، بالاخص من اللي عرفتني بلي enceinte، صدقوني كانت عايشه معايا اللحظة باللحظة. نروح للطبيب، ماما واش قال لك الطبيب، نروح نقيس السكر تاعي، تقول لي ماما قدا لقيتي السكر تاعك، ماما خيرك ça va. ما نكذبش عليكم يا البنات، يعني كانت عايشه معايا ماما garçon ولا fille، ما بغيتش نقول لها خلاص، قلت لكم حتى الاخر اخر اخر محسوب في الشهر الاخر خلاص باش قلت لهم بلي راهو garçon، ما بغيتش خلاص، ما بغيتش هكذا نعرف، ما بغيتش نصمت لها ولا ما فهمتش علاه. المهم ما قلتش خلاص خلاص، قلت لكم حتى الاخر الايام باش قلت لهم بلي راهو طفل. راكم شفتوها كيفاش كانت، كيفاش بكات. ومهم يعني كانت قريبه مني في رمضان، كانت واقفة معايا. ربي يحفظ لي بنيتي ان شاء الله يا ربي، وربي يحفظ كامل الاولاد. mais ما نعرف توافقون الراي ولا لا يا البنات. البنات وحدهم بكل صراحة، البنات وحدهم مش كيما الاولاد. الاولاد كاين مش ما كانش، mais الاكثرية البنات حنان بزاف، البنات حنان، ربي يحفظها لي ان شاء الله، وربي يحفظ لي الوليدات، وربي يحفظ لي وليدات، يحفظ وليداتكم ان شاء الله يا ربي. كيما راكم تشوفوا اكسيون فيها واحد ال rayon فيها حوايج تاع الاولاد. صراحة يا البنات يعني les prix بزاف ملاح، ماشي غاليين غاليين كيما كنتو تشوفوا. انا اخي قلت لكم شريت حوايج، شريت من les serviettes، شريت بزاف حوايج، يعني شريتهم من اكسيون رخاص. وقلت لكم شريت واحد الحوايج بغاتهم الينا. ولا هنا يا البنات واش تفكرت باللي ما درتش test تاع كورونا وراح الحال. هما قالوا لي لازم ديريه 2 jours قبل، وانا نسيتو خلاص، نحى خلاص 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 من بالي. et ben رحت la pharmacie تما تاع فيلابي، درتو sur place، قالت لي واحد نص ساعة ويخرج لك، نبعثوه لك SMS، نبعثوه لك par email، ولا عيطينا في التليفون، جيت منا تهزيه. المهم الحمد لله يعني بعثوه لي في نص ساعة، بعثوه لي الحمد لله يا رب. وروحت يا البنات، انا والينا للدار، parce que مازال لي الوقت باش نوجد الفطور. انا بكل صراحة يعني، اسمها كانوا يامات قبل، انا زيدت في اليامات الاخرى تاع رمضان كنت نوجد par exemple كي ندير الجاري، ندير par exemple هكا قيمة 3 jours، هكا يعني، تاع يوم نحيه نديرو في garde-manger، نلوحو في ال congélateur. البوراك ثاني كنت ندير وندير بزيادة نلوح في ال congélateur، يعني خليت كما يقولوا من ورايا ال réserve الفريد والولاد. لهنا كيما راكم تشوفوا درت الجاري، درت الكفتة، قليت البطاطا، وجدت البوراك، خليته هكا باش من بعد خلاص كي يأذن الاذان يقريه غير فريد، parce que انا كنت راح ندخل على 5 نتاع العشية. المهم لهنا وجدت كلش، سلمت على يوسف، سلمت على شاكر. قلت له شاكر تهلا في خاوتك. المهم يعني واحد اللحظات ما نكذبش عليكم ما تتنساش والله العظيم، يعني مش حاجة سهله، صدقوني مش حاجة سهلة باش تخلي ولادك من وراك وما على بالكش واش رايحين يكون، مش حاجة سهله. المهم لهنا جات معايا الينا، قالت له بابا نروح معاك، قلت له ما يخليوكش تدخلي، قال لي فريد خليها برك نديوها معانا. المهم هنا كانت معايا الينا، لهنا الوجهة وين كانت l'hôpital. كان هنا يا البنات كان قلبي يخبط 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 يخبط، نشوف غير في وليداتي pas plus، نشوف غير في وليداتي هكا، نعرف غير ولادي هكا، كان واحد الاحساس هكا في قلبي، والحمد لله يا رب الحمد لله. المهم قلت لكم من لهنا كانت معايا الينا، دخلت معايا درنا les papiers، après طلعت معايا حتى للفوق، mais ما خلوهاش تدخل صراحه، دخل معايا غير فريد. المهم هذه la chambre يا البنات اللي اسمها كيما نقولوا اللي يعطوها لنا، فيها كيما راكم تشوفوا كلش، فيها حتى ال coffre. ال coffre هذا الكود انت اللي ديريه، تحطي فيه حوايجك. par exemple كي تدخلي باش تزيدي تحطي par exemple portable ك، تحطي الساعة تاعك، تحطي المهم الحوايج اللي ثمينة عندك. انا صراحة الذهب نحيته، خليت غير une bague و les boucles نحيتهم درتهم ثما. هادو الحوايج لقيناهم هنا يا البنات، خاصين بال bébé، خاصين بينا حنا ثاني، يخليوهم لنا لهنا. les couches ثاني تاع على قلت لكم البنات اللي يسكنوا هنا ما تدوش معكم les couches، parce que راكم راح تلقاو paquet تاع les couches كيما راكم تشوفوا تاع ال bébé. عطاونا واش عطاونا هذه la boîte، دوك تشوفوا واش كاين فيها، وعطاونا هذيك الساكه، دوك تشوفوا ثاني واش كاين في هذه الساكه، فيها ثاني دوك تشوفوا واش فيها لداخل. لقيناها زعما كيما نقولوا cadeau لينا، cadeau ليا و cadeau ماشي ليا لل bébé. هذه la crème بزاف هايلة، قلت لكم دوك نهضروا عليها. زيدوا ثاني وشنو هيه، وراح تشوفوا راح نديكم لهنا. هذا باش دوشي فيه ال bébé، هذه الدوش يا البنات وحاشاكم الطواليت، كيما راكم تشوفوا. هاي كي ام شاكر طلع عليكم. عبالكم البنات عندي غير la photo هذه بلي ودار لي فريد واحد les photos كي جيت ندخل l'hôpital، بالك نحطهم لكم في la photo présentation تاع الفيديو. المهم هذه هي ال chambre، la télé لهنا هذا يا البنات، بغيتي ديري l'abonnement، ديري الانترنت، ديري la télé ولا تسلكي. bien sûr انا درت غير la télé، يعني ما درتش الانترنت، parce que كانت عندي الانترنت malgré ما كانش تمشي مليح، بصح درت الانترنت، اسمها دار لي فريد la télé. حاجة مليحة كانت رمضان وكانت عندنا Canal d'Alger، كنت نتبع في les films داك الوقت. كان المسلسل سني واش من مسلسل يا ربي، واحد المسلسل تاع الجزائر كنت نتبع فيه. هادو هما les trucs اللي عطاوهم لنا تاع ال bébé. La crème هادي بزاف بزاف مليحه، وهداك صابون ثاني انا درت به لل bébé، يعني هو تاع ال bébé اصلا، هو تاع ال bébé. وهادو عطاونا هكذا يعني زعما livre هكا خاص بالمراحل تاع ال bébé، كيفاش يكبر، كيفاش تستقبليه، كيفاه وكيفاه وكيفاه. والصاكات ثاني مليحه، وعطاونا هذيك l'histoire عطاتها ليوسف. وهاد la boîte فيها les offres، فيها كيف نقولوا حنايا par exemple شوفوا كيما هادي تاع Kiabi، تروحي تشري ب 40 اورو يعطوك 10 euros gratuits هما من عندهم. كاين des échantillons par exemple تاع liquide تاع ال bébé، تاع كيف نقولوا le lait تاع ال bébé، كاين شامبو تاع ال bébé، تاع le corps، نتاع المهم liquide ثاني تاع les vêtements. هادو كل des échantillons زعما يعني الملاح اللي تقدري تستعمليهم لوليدك، يعني حوايج بزاف، حوايج ملاح، يعني هادو ديما تلقايهم يعطوهم لك. يعطونا حتى كي نروحو نبداو هكا نسويفيو في l'hôpital يعطونا واحد الساك اللي ما صورتلكمش، كاش نهار نصورو لكم. واحد الساكه ثاني فيها هكا كانوا بزاف، فيها des échantillons ثاني تاع ال bébé، فيها la couche وحده فيها. المهم هنا يعطوكم كما قلت لكم الحوايج اللي يفيدوكم ويفيدوا ال bébé. Après البنات جاو داروا لي باش يشوفوا les contractions نتاع ال bébé. المهم داروا لي يعني nécessaire كامل تاع les papiers تاع كلش. لهنا كما راكم تسمعوا. هذا كان قلب سيانيس وقرب يخرج. هذه لهنا جابوا لنا الماكلة تاع، جابوا لنا العشاء اللي كان poisson. انا كنت غير poisson، هذه ما حليتهاش اصلا. طرف تاع خبز و ال carottes râpées مع الفرماج مع الكومبوت. قلت لها est-ce que نقدر ناكل كومبوت؟ قالت لي لا ما تاكليهاش، قالت لي وما ديريش الانسولين، خافوا لا يهبط لي السكر، وانا غدوه صباح راح ندير césarienne، تسمى خافوا لا يلقاو لي السكر تاعي هابط. على بالكم بلي الانسولين يهبط السكر. ولا هنايا البنات عطاوني هادو les tabliers وعطاوني هذا البيتادين، قالوا لي ديري به دوش من شعرك حتى لتحت خلاص، وغير شلي حكي وغير شلي وخرجي. المهم هذا هو، يعني هذه هي la journée تاعي تاع اليوم. هذه الطابليه نلبسها كيما اليوم نرقد بها، ووحده غدوه كي ندخل باش ندخل bloc نلبسها غدوه الصباح. و bien sûr ال douche لازم ندير deux fois، اليوم ندير من شعري le corps تاعي كامل بالبيتادين، والغدوه ندير غير le corps تاعي. المهم هذا هو الفيديو تاعي تاع اليوم. واش نقول لكم، المرة الجاية ان شاء الله. سلام.